الرياكسيون الثانيه ديال السبستيتيوشن الكتروفيل هي السلفوناسيون. باش نفورميو هذاك الالكتروفيل ولا داك الجروبمون اللي غادي نديرو به السبستيتيوشن، كيكون الميكانيزم بحال هكذا. جوج ديال لي جروبمون ولا جوج ديال لي موليكول ديال H2SO4 كيرياجيو مع بعضياتهم. واحد ال OH من واحد الموليكول ديال H2SO4 من هادوك لي دو كتاخد الH ديال الموليكول الثانيه. الوغ كنفورميو باردون مكاش كيبان، كنفورميو واحد لونتيتي وحده فيها موان حيت خدات لها الاش ديالها، وحده فيها H2O بلس. بويسك H2O فيها بلس ما يمكنش تبقى بحال هكا، يعني غتريكوبيري الدوبلي ديالها وغادي غتخلي غتاخد هاد لي زيليكترون اللي كاينين هنايا وغتخلي ليا البلس فوق الصفر. الوغ من بعد كنحصلوا على واحد لونتيتي اللي فيها او موان وحده فيها اس بلس. لي او موان كنعرفوهم بانهم سون دي باز فور. الوغ مادام بانها باز غتمشي تقلب على واحد لو اش اسيد. لو اش اللي عندنا اسيد هنا هو لو اش اللي بقى في هذيك لونتيتي الثانيه ديال الاو اش، غتاخدها وغادي نفورمي. من بعد غنرجع للاش دو اس او 4 ديالي وغنحصل على واحد الجروبمون اللي هو اس او 3. هذا غتبقى فيه الموان والاس فيها بلس. هاد الموان غترجع لهنايا غتفورمي الاس كي دار ثالثه ديال لي ليزون، غتفورمي دوبل ليزون هنايا وغادي نحصل على اس او 3. الوغ هاد الاس او 3 هي اللي غادي تخدم كوم اونتيتي الكتروفيل اللي غادي تدار لها ولا اللي غادي نديرو بها السبستيتيوشن على البنزين. الوغ لاطاك ديال البنزين على الاس او 3، دوبلي ديال البنزين وحده من لي 3 دوبلي ديالو غادي تاتاكي لو سوفر. لا ليزون اونتر لوكسيجين و لو سوفر غادي ترجع عند فوق الاكسجين، غادي نفورمي واحد لانترميديير. هاد الدوبلي هادي فاش جات لهنا يعني راه تفورمات عندي واحد ليزون اونتر كربون يسوفر، وهاد الكربون هذا اللي عندي فيه بلس، وهذا اللي كنحصل عليه هنايا. قلنا ديجا بان هاد الانترميديير هذا ما يمكنش يبقى بحال هكا، كيقلب انه يرجع لليطا ستابل ديالو، يعني يكون كونجيغيزون اونتر هادوك ثلاثه ديال لي دوبلي اللي يكونوا في الكومبوزي اروماتيك. وعندي تفورما عندي ديجا الاش 2 في الميليو. الوغ هو اللي غادي يخدم ليا كوم اونتيتي نيكليوفيل اللي غادي ياخذ ليا لو اش اللي كاين عندي في البنزين، لو اش اللي حدا الكربون يعني ولا ماشي اللي حداه، لو اش اللي كاين يعني الكربون اللي شاد هذيك لونتيتي اللي كانت الكتروفيل هو نفسه داك الاش اللي فيه هي اللي كتحيد، يعني ما كنحيدوش شي اش وحده اخرى من دوك الكربون الاخرين اللي كاينين في البنزين. لا، هذاك الكربون اللي شاد فيه هذاك الانتيتي ولا هذاك الالكتروفيل اللي شاد فيه هذاك لو اش اللي فيه. الوغ الاش 2 غتاخذ هذاك لو اش وغادي يرجعوا لي زيليكترون للسيكل، يعني هاد لي زيليكترون ديال الاش سي غادي ديبلاصاو لهنايا والديبار ديال اش وغادي نفورميو اش 3 او بلس. من بعد هاد الاو هادي ما يمكنش تبقى بحال هكا، كتقلب ديما على واحد لاسيد باش يعني تستابليزا. لاسيد اللي عندنا في الميليو H2SO4، حيت راه في الاول حنا خدمنا بليكسي ديال H2SO4، حيت يعني باش نفورميو هذاك الاس او 3 راه جوج ديال لي موليكول ديال H2SO4 هما اللي تيرياجيو. من بعد ما فورمينا الاش او بيان الاس او 3 راه تفورما عندنا معاه H2SO4 ثاني، يعني H2SO4 او موان غادي تمشي انها بازي غتمشي تاخذ لو اش ديال H2SO4 وغتكون كملات لا سبستيتيوشن ديالنا وحصلنا على الكومبوزي الاخر ديالنا اللي هو هذا بلس HSO4 موان. الوغ اون جينيرال رياكسيون ديال السلفوناسيون كتكون عندك بنزين SO3. شفنا كيفاش كنبريباريو الاس او 3 اون بريزونس ديال H2SO4 الشوفاج وكنحصلوا على الكومبوزي ديالنا. الوغ حاجه اللي كاينه هنايا ان هاد لا رياكسيون هادي راه ريفيرسيبل ماشي بحال النيتراسيون، يعني هنايا كنقدروا نتحولوا من البنزين يعني نقدروا نديروا السلفوناسيون ونقدروا نعاودوا نرجعوا للبنزين ديبار ديالنا. الرياكسيون كيفاش كتتم؟ هذاك الاس او 3 مع الاش 2 اللي عندي في الميليو، هذا ديجا كاين عندي في الميليو تفورما وهذا حتى هو ديجا كاين عندي في الميليو تفورما، كيعاود يفورمينا الاش 2 اس او 4. الاش 2 اس او 4 قلنا انه كاتاليزور مع لا شالور، وفي هاد لي كونديسيون هادو اش 2 لا شالور الاش 2 اس او 4 كنتحولوا من هذاك الكومبوزي ديالنا اللي حصلنا عليه في الاخر للبنزين بلس اش 2 اس او 4.